اشتغل محل حلاقة رجالي، لان هذه هوايتي انه اشتغل محل حلاقة رجالي. أنا حبيت يعني أكسر إنه هذه العادات والتقاليد اللي تمنع محافظتنا، وعملت بهذا المجال. يعني هي ماكو فرصة تعمل من كوظيفة أو فد شي، بس وأني هاي المهنة أني أحبها، لهالسبب يعني اتجهت لها. أستاذي اللي صاحب المحل أستاذ سالم هو اللي دربني، هو اللي علمني. حاليا أنا يعني أعمل، أمنيتي إني أفتح محل خاص بي.